تفاعلات الأسطرة والحلمأة. هذا الدرس هو توسيع لدرس الكيمياء العضوية في السنة الأولى بكالوريا، شفناه في السنة الأولى بكالوريا. غادي نوسعو شوية ديك الكيمياء العضوية باش ندرسو فيها تفاعلات جديدة، منها الأسطرة، منها الحلمأة. وغادي نشوفو مجموعات أيضا مميزة مثل أندريدات الأحماض، وغادي نشوفو نذكرو بالأحماض الكربوكسيلية، الكحولات اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك نبداو. هذا الدرس هو توسيع لدرس الكيمياء العضوية للسنة الأولى بكالوريا. غادي نشوفو فيه الأسطرة، غادي نشوفو فيه تفاعل الأسطرة، تفاعل الحلمأة، غادي نشوفو فيه اللي غادي يتزادنا جديد أندريد الحمض. وغادي نذكرو بشوية بداكشي اللي شفنا السنة اللي فات. نبداو بالتذكير. الجزيئات العضوية، ملي كنتكلم على واحد الجزيئة عضوية، شنو هما الجزيئات العضوية؟ الجزيئات العضوية تحتوي، هي جزيئات تحتوي أساسا، كنذكر أن الفرق بين جزيئة وذرة أن الجزيئة فيها مجموعة ديال الذرات، مثلا H2O هي جزيئة، ولكن هي ليست جزيئة عضوية. الجزيئات العضوية بحال مثلا CH4، هذه جزيئة عضوية. نكمل التعريف. تحتوي أساسا على ذرات الكربون يعني C، و الهيدروجين، هادو هما الأساسيين اللي فيها، اللي غادي نلقاوهم بكثرة، ومع وجود ذرات أخرى نقدروا نقولوا أنها ذرات ثانوية، مثلا الأكسجين، الكلور اكسترا. إذا أساسا الجزيئات العضوية فيها الكربون، فيها وفيها الهيدروجين، وفيها يقدر يكون فيها الأكسجين أيضا. هاد الذرات الأخرى هي اللي كتعطينا المجموعة المميزة. وهذه الأخيرة، يعني هذه الذرات الثانوية هي التي تحدد المجموعة المميزة. اش كنعنيو بالمجموعة المميزة؟ اون فيت ساهلة. عندنا الجزيئات العضوية، إذا درنا هنا الجزيئات العضوية هي أيضا كنقدر نقسموها لواحد المجموعة ديال الأنواع. غادي نشوفو منها مثلا الأحماض الكربوكسيلية، غادي نشوفو منها الكحولات، غادي نشوفو منها أندريدات الأحماض، وغادي نشوفو منها الاسترات. دونك في هذا الدرس هادو اللي غادي نشوفو. بطبيعة الحال العام اللي فات شفنا أيضا السيتونات
الكحولات والأحماض الكربوكسيلية ديجا شفناهم، وشفنا الأمينات أيضا في السنة اللي فاتت. الوغ المجموعة المميزة هي هاد الأحماض الكربوكسيلية مجموعة مميزة، كحولات مجموعة مميزة، بحيث هادي كنلقاو عندها واحد الشكل كيفاش كيتجمعوا هاد الأيونات ديال الأكسجين. يعني مثلا الأحماض الكربوكسيلية غادي نلقاو المجموعة المميزة ديالها على شكل سي او او اش، وغادي نقولوا ان هاد النوع ديال هاد التجمع ديال الكربون مع الاكسجين بهذا الشكل هذا مع الاكسجين والهيدروجين هو المجموعه المميزه ديال الاحماض الكربوكسيليه. يعني كنتعرفوا على حمض كربوكسيلي الا لقينا في الصيغه ديالو هاد الكتابه بحال هكا، هاد الصيغه هادي. الكحولات كنلقاو مثلا بحال هكا او اش، سي نقدر نكتبها بحال هكا اولا ار او اش. يعني هاد المجموعة ديال الأكسجين ملاصق مع هيدروجين هي المجموعة المميزة ديال الكحولات. الأندريدات الأحماض عندهم ديالهم والأسترات عندهم ديالهم. ألوغ نعطيو أمثلة ديال هاد المركبات العضوية ولا الجزيئات العضوية. مثلا حمض البروبانويك. الكتابة ديالو هي أو الصيغة شبه المنشورة هي CH3 CH2 C أكسجين OH. إذا شنو كنلاحظو هنا المجموعة أن عنده كربون وعنده الأكسجين أو الكربون والهيدروجين. دونك كاين الكربون الهيدروجين كربون هيدروجين كربون هيدروجين، وعندنا الأكسجين اللي زايد. وهاد حمض البروبانويك هاد الجزء هذا ديالو أو اللي كنسميوه المجموعة المميزة أو لا المجموعة الوظيفية، اللي هي المجموعة المميزة لحمض كربوكسيلي. إذا نقدر نقولوا أن حمض البروبانويك هو حمض كربوكسيلي. إلا كتبنا الصيغة ديالو دونك عطينا عنده سي دو اش 5 سي او او اش. إذا هاد الجزيئة هادي هي جزيئة عضوية. ناخدو مثال ثاني، مثلا إيثانوات الميثيل. إيثانوات الميثيل تكتب على شكل الصيغة ديالها شبه المنشورة هي سي او او سي اش 3. وهاد الصيغة ديالها هاد الجزء هو اللي كيحدد لينا المجموعة المميزة لإستر. إذا هاد الجزيئة ديال إيثانوات الميثيل هي جزيئة ديال إستر، ونقدروا نكتبوا الصيغة هي CH3 COO CH3. غادي نعاودو نرجعو لهاد المجموعات المميزة ديال الحمض الكربوكسيلي من بعد. دونك هنا فقط أمثلة ديال جزيئات عضوية اللي غادي نخدمو عليهم في هاد الدروس ديال الكيمياء العضوية.
الوغ نكملو التذكير ديالنا، و كنذكرو ان الذرة ديال الكربون سي تقوم بأربع روابط تساهمية بسيطة. مثلا غيكون عندنا سي وعنده 4 ديال الروابط مع الهيدروجين مع الهيدروجين مع الهيدروجين، وهنا مع الهيدروجين تاعو. علاش؟ لأن الكربون عنده 4 ديال الإلكترونات في الطبقة الخارجية، إذا يقدر يتجمع مع 4 ديال 4 ديال هو كيجيب 4 الإلكترونات، كل هيدروجين كيجيب إلكترون، وكيكونوا رابطة تساهمية بحيث كيشارك الكربون هنا بواحد، هيدروجين بواحد، هنا واحد واحد، هنا واحد واحد، هنا واحد واحد. إذا إجماليا الطبقة الخارجية ديال الكربون كيوليو فيها 8 الإلكترونات، والطبقة الخارجية ديال الهيدروجين كيوليو فيها 2. إذا كتولي الطبقة الخارجية ديال الكربون مشبعة والطبقة الخارجية ديال الهيدروجين مشبعة، إذا كتولي هاد الجزيئة هادي مستقرة. هاد المثال اللي عطات هنا هو جزيئة ديال CH4، خلي كنسميوها جزيئة الميثان. دونك هذا الرسم اللي رسمت هنا هو صيغة منشورة، بينما إلا لاحظنا في هذا الرسم هذا اللي عندنا صيغة شبه منشورة. يعني إلا بغيت ننشر هذه الصيغة هنا مثلا، نشرها فقط باش تبان لكم، ملي كنكتبو CH3 مع سي كيعني أن هاد السي هذا أنا رسمت هاد السي هذا غيكون هنا سي، دونك هاد السي هذا غيكون هنا، غيكون اش، واحد الاش الفوق، واحد الاش من هاد الجهة، واحد الاش من هاد الجهة، بحيث الكربون هذا عنده 4 روابط تساهمية، 3 مع الهيدروجين والرابعة مع هذا الكربون هذا اللي هنا. هذا الكربون هذا غيكون عنده رابطة مع اش، 2 ديال الهيدروجين، دونك واحد الفوق واحد لتحت. عاد الرابطة الرابعة غادي تكون مع الكربون الاخر. هذا الكربون عنده رابطتين تساهميتين مع الهيدروجين الاكسجين، دونك عنده 1 2 3، دونك بقات لي وحده، غادي يدير وحده مع الاكسجين بحيث يوليو عنده هنا 4، والاكسجين بقات ليه رابطه تساهميه وحده غادي تكون مع الهيدروجين. دونك الا شفنا كل كربون عنده 4 ديال روابط تساهميه، انا 1 2 3 4. اذا هاد الجزيئة هادي مستقرة. هادي على ذرة ديال الكربون. نشوفو دابا ذرة ديال الهيدروجين. ذرة الهيدروجين H هادي تقوم برابطة تساهمية بسيطة واحدة فقط، لأن عندها إلكترون واحد في الطبقة الخارجية. إذا كتقوم برابطة وحدة فقط. مثلا إلا أعطينا مثال ديال